الحنان، داكشي اللي الحب حتى هو خصو شوية الحب. oui كلشي بيه شوية، فهمتي، شوية. صراحة راه الارقام ديالو تتحكم عليها اخويا نبيل، الارقام ملت لي على شعره شوية تا هو. لعاب. تعليقه مرة مرة. لعاب هداف اسيا، دا اسيا، كاس اسيا. انا ما حشمتش منها باش قلت اخويا سعيد، لانه يستحق. لا ماشي ما حشمتش، قصدرتي وجهك فاش قلتيها، فهمتي، ولكن راه غادا معاك. انا عارف اخويا نبيل علاش قلتها، لانه اللاعب كيخدم وكيستاهل اخويا نبيل، والارقام ديالو ولا العطاء ديالو داخل الملعب كلشي كيعطيه هذا الحق هذايا. علاش؟ واش بوتريكا نهار دا Ballon d'Or واش كان كيلعب في شي مانشستر سيتي ولا مانشستر اهلي؟ كان كيلعب في الاهلي وكان كيلعب في منتخب ديال بلادو. كان كيلعب في منتخب ديال بلادو وكانوا عاطينو فرصة وقيمه في المنتخب ديال بلادو. ها هو رحيمي دابا هو هداف الاولمبيات، ماركا في كاع الماتشات، اول لاعب في التاريخ ديال الاولمبياد كيماركي في الماتشات كاملين. برافو. وكان غيدي اكثر لاعب يماركي في دوره واحدة، ولكن كاين واحد المجاري في 64 كان ماركا في عام الفيل هذاك 64، فهمتي، كان كيماركيو بيديهم عادي ماشي مشكل. هادو على الهضرة اللي فاتهم دابا سفيان، راه كان كالوشا، راه ماشي لاعب عادي هذاك كالوشا ديال زامبيا، راه من اللعابه اللي كانوا كبار، وهذاك اموكاشي ديال نيجيريا تا هو، باش توصل لهم فحال هكا راه ما ساهلاش. انا متفق معك اخي البيريه. اللي غادي نيمار aussi راه وصل نيمار تا هو، غير نيمار يمكن كان ماركي هذاك الشيء في دورات. دابا بقى هو داك اللاعب المصريين دابا قد تقريبا. اللاعب المصري تا هو في 64، هادشي 64 ما كانوش جوال، كانوا محيدين الجوال، موسعين البوطوات، حيت 64 دا في هذا المصري ماركا فيها 8 تا هو بحال سفيان، 8 بحال سفيان. وهذاك بيني سميتو بيني مجاري ماركي 12. حمزة انا اللي بغيت نقول واحد ال message، حمزة بغيت نقول message واحد انا اخويا حمزة، هما هاد الدراري يخلوهم مجموعين. برافو، دوي معايا بحال هكا اخويا سعيد، يخلوهم مجموعين. داروا واحد الانجاز، دواو في المستقبل، داروا واحد الانجاز اللي كبير اخويا حمزة، اول مرة في التاريخ ديالنا باش نوصلوا ودوينا سعيد على البوديوم، دوينا سعيد هادو خاصهم يبقاو مجموعين. دوينا على الاشارات اللي تعطاو في الدورة هذه، ودوينا على بزاف ديال الامور اللي بانت لينا في الدورة هذه، راه عرات بزاف اخويا سعيد. خلينا نعكسكم شوية غير باش نعطيو الحوار، باش نعرفوا واش كاينه شي حاجة ولا التخربيق، واش ما كانش كنا فرحانين باش شي واحد يفهم غلط، واش ما كانش المستوى ديال الدورة ضعيف؟ لا لعبتي مع احسن، لعبتي مع احسن منتخب، ما كاين هنا، لا لعبتي مع الارجنتين اصاحبي، غوادالوبي لا والو في هاد الهضرة كتقولوا غوادالوبي. وما عرفت انا تكون تاع العاطفة تقليب من العاطفة لطيفة طريحه صاحبي، راه لعبتي الماتش الاول مع الارجنتين، بيريديا كنتيق. دخلنا لدورات اللي ضعف من هادو خرجنا من الدور الاول. بحال هاد الدورات عطاهم الله امثلة عديدة.